بسم اللہ الرحمن الرحیم یا حی یا قیوم برحمتک استغیث حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم رضیت باللہ ربا وبالاسلام دینا وبمحمد نبیا یا اللہ یا فتاح یا خالق یا قابض یا مالک یا باسط یا رزاق یا علیم یا اللہ یا رحمان یا رحیم یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا فتاح یا خالق یا قابض یا مالک یا باسط یا رزاق یا علیم یا حلیم یا کریم یا خالق یا بارئ یا مصور یا حفیظ یا رقیب یا مجیب یا عزیز یا جبار یا متکبر لا الہ الا اللہ سبحان الملک الملک لا الہ الا اللہ سبحان البارئ المصور لا الہ الا اللہ سبحان العزیز الجبار لا الہ الا اللہ سبحان الجبار المتکبر لا الہ الا اللہ سبحان القدوس السبوح لا الہ الا اللہ سبحان الحنان المنان لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ لا الہ الا اللہ سبحان العزیز العلیم لا الہ الا اللہ هو الرزاق یا اللہ لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین وإلہکم الہ واحد لا الہ الا هو الرحمن الرحیم استغفر اللہ ربی واتوب الیہ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم اللہم اغفر لی وارحمنی سبحان العلی العظیم سبحان العلی الاعلی سبحانہ وتعالی سبحان القائم الدائم سبحان الحی القیوم ربنا اننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار ربنا علیک توکلنا وإلیک انبنا وإلیک المصیر یا حی یا قیوم برحمتک استغیث حسبی اللہ لا الہ الا هو علیہ توکلت وہو رب العرش العظیم
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا. يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا الله يا رحمن يا رحيم. يا الله يا الله يا الله يا فتاح يا خالق يا قابض يا مالك يا باسط يا رزاق يا عليم يا حليم يا كريم يا خالق يا بارئ يا مصور يا حفيظ يا حفيظ يا رقيب يا مجيب يا عزيز يا جبار يا متكبر. لا إله إلا الله سبحان الملك الملك. لا إله إلا الله سبحان البارئ المصور. لا إله إلا الله سبحان العزيز الجبار. لا إله إلا الله سبحان الجبار المتكبر. لا إله إلا الله سبحان القدوس السبوح. لا إله إلا الله سبحان الحنان المنان. لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله سبحان العزيز العنين. لا إله إلا الله هو الرزاق يا الله. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. وإلهكم إله واحد. لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. أستغفر الله ربي وأتوب إليه. الله لا إله إلا هو الحي القيوم. اللهم اغفر لي وارحمني. سبحان العلي العظيم. سبحان العلي الأعلى. سبحانه وتعالى. سبحان القائم الدائم. سبحان الحي القيوم. ربنا إننا آمنا فاغفر لنا ذنوبنا وقنا عذاب النار. ربنا عليك توكلنا وإليك أنبنا وإليك المصير. جزاك الله خير.